السلام عليكم، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا كويسين. الله يرضى عليكم. شو قرب رمضان، كل عام وانتم بخير يا رب. الله يبلغنا رمضان يا رب، يعيننا على صيامه قيامه يا رب. لا تنسوا اللايك، الله يرضى عليكم اللايك. لا تنسوا اللايك وتشوفوا الفيديو، الله يسعد قلبكم. اليوم قصتنا حلوة كتير وحزينة. بس هاي الدنيا، يعني شو بدنا نعمل، هيك الدنيا وقدار الدنيا، والحمد لله على كل حال. قصتنا اليوم عن بنت صبية طيبة كتير، من عيلة محترمة، من عيلة محافظة، عندها تطلعات، عندها يعني بتفكر تكمل تعليمها، عندها شعر، عندها بلاغة، يعني سابقة جيل هالبنت، وحلوة ومن بيت يعني محافظ، محترمين صادقين، بيحكوا الكلمة بفكروا الناس كلهم زيها صادقين، يعني ما بيكذبوا، ما عندهم لف ودوران، ما عندهم احتيال. المهم البنت هاي يعني مر عليهم إن في واحد عن طريق أبوها، معرفة أبوها إشي، تقدم لها للبنت. فهي البنت رفضته ليش؟ لأنه بدها تكمل تعليمها، وبعدين بدها تكمل تعليمها وبدها، يعني مش هو اللي بتفكر فيه، مش هو خلينا نقول فارس أحلامها. ف أبوها أقنعه لأنه هو معسول الكلام ومعه مصاري، فبيبين قدام الناس إنه هو واو، إنه هو شيء، فيعني كل الناس يعني بينغروا في مظهره، هدول الناس اللي يعني اللي يظهروا غير ما بيبطنوا. فالمهم اتقدم لها هذا الشخص، فأكبر منها بالعمر أكثر من 15 سنة بينها وبينه. رفضته لأنه عندها بدها تكمل دراستها، وهي ذكية وشاطرة ويعني عندها هيك أحلام براسها إنها تحققها، يعني من خلال بعد دراستها وتكبر وتصير يعني إلها شخصيتها. المهم لكن الأهل أقنعوها وأجبروها إنه لا، هذا كويس وهذا منيح وهو كذا، ويعني إنه محترم كتير، يعني في ناس بتصدق، في ناس طيبة بتصدق اللي بتشوفه قدامها، بس الحقيقة ما بيعرف فيها غير رب العالمين. المهم أقنعوها فيه وأجبروها عليه، فوافقت. هلا هو عرف إنها هي رفضته وما بدها إياه، مش إنها ما بدها إياه كرها فيه، هي ما بتعرف ولا تكرهه، بس هو يعني مش أنت اللي ببالي، يعني إنه أنا بدي أكمل تعليمي وبدي كذا وبدي كذا، يعني حاطة ببالها أشياء إنها إيش تسوي لسه حياتها لقدام. فالمهم تزوجته، يعني بإقناع تقريبا وإجبار من أهلها خلينا نقول. المهم رضخت زي ما بقولوا لطلب أهلها وتزوجته. من أول الزواج بلش يعاملها معاملة سيئة. أنت كنتي رافضتيني، أنت ما بدك إياني، أنت هيك، يعني بيحتقر فيها وبيقلل منها، إنه يعني بمعنى أنت مين لترفضيني، يعني بفكر الفلوس هي بدها تعمل له قيمة وكذا، أو اللسان المعسول والكذب على الناس والهذا. فالمهم هي ضل ساكتة، تحط بقلبها يا حرام وساكتة، تحط بقلبها وساكتة، ما ترد، خلص يعني وقع الفاس بالراس، شو بدها تعمل؟ طبعا بلش يصير عندها أولاد، صار عندها أسرة، فهي من قلبها من جوا مش متقبلته، يعني لآخر يوم عندها وهي مش متقبلته كإنسان، هو بس خلص فرض عليها. مشت الأيام، صار عندها أولاد، وهو نفس على معاملته السيئة، وبالعكس وفي التفاقم أكثر، يعني بيزيد معها، ما بيجيها غير يعني بيروح بيسافر بيختفي، تزوج عليها كذا مرة. حاولت تخبر أهلها
ما يصدقوا عنها، يعني ما يصدقوا إنه هذا هيك، بيفكروه بتبالغ. فلا، اصبري اصبري، وبنت الناس بتصبر، وبنت الناس مش عارفة إيش وكذا. فصبرت، فيش بإيدها إيش تسويه. بعدين هو عنده زي ما قلت لكم أسلوب بالكلام بقنع اللي قدامه إنه هو صادق وإنه غيره خطأ. يعني بيقول لك أنا بقدر أطلع الحية من جحرها بلسانه، يعني بطريقة لسانه. إن شاء الله الحية بتاكل لسانه يوم القيامة. المهم بعدين الأولاد بلشوا يكبروا. صار الناس صار ياخذ الأولاد لصفه، دائما يعلمهم على أمهم، يحكي لهم كلام مش كويس على أمهم. وأولاد جاهلين هدول من هن صغار هو يعلمهم على أمهم ويبعدهم عنها، ياخذهم يطلعهم يجيبهم بس يبعدهم عن أمهم. والناس الناس زي ما قلت لكم هو قدام الناس كويس وبتكلم منيح، حتى إذا كانت معه هو بتكلم منيح قدام الناس. فالناس إيش يعني إنه هيو كويس باعتبار، يعني هذا ذو الوجهين، هذا المنافق ذو الوجهين. طبعا هي بتكتب بنفسها حزن ومشاعر أسى وتعاسة. بلشت الأمراض تتسرب إلها، بلشت تمرض وما تشتكي لحدا. وهو طبعا مش موجود معها بالبيت، قليل كتير لما يقعد معها بالبيت. الزوج زي ما قلنا كذا مرة عليها، وصار يبعد الأولاد، وصار يكره أولادها فيها. وهي ساكتة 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 ما بتحكي. وبعدين المهم ما نخليهم يقعدوا مع أمهم عشان ما يتعاطفوا معاها. عمل فجوة بين الأولاد والأم. يعني الشيطان بيمشي على الأرض، هذا مش بني آدم، الشيطان بيمشي، ويوم أكثر الشياطين هالأيام. الحمد لله بكذا وجه، يعني قدام الناس إشي وحقيقته إشي تاني. وهي بتتعب وبتمرض وما حدا حاسس فيها. وكان بياخد أولادهم معه ويبعدهم عن أمهم. زي ما حكينا في يوم من الأيام تعبت وما كان عندها حدا بالبيت. اتصلت عليه ما رد عليها، اتصلت على جارتها، اجت جارتها وكانت عندها الظاهر كأنه المرارة أو الزايدة أو شيء. أخذوها بسرعة بالإسعاف على المستشفى، دخلوها، عملت عملية. المستشفى حاولوا يتصلوا على زوجها ما رد عليهم. طبعا بالمستشفى بياخدوا كذا رقم مش رقم واحد، على أساس إذا ما لقيوا هذا ما رد أول رقم الثاني الرقم يرد. المهم اتصلوا، بعدين كانوا ماخذين كمان رقم أهلها، واحد من إخوانها رد عليهم. أخوها على طول إجوا أهلها، تفاجئوا بوضع بنتهم اللي ما كانت تخبرهم بشيء. ضلت بالمستشفى كم من يوم، اكتشفوا بعدها إنه عندها سرطان. البعيدة يا لطيف، عندها سرطان، فإنه لازم تقعد في المستشفى فترة أكثر، وبعدين تروح وتطلع من المستشفى وترجع تدخل المستشفى مرة ثانية. الله يا رب يشفيها ويشفي كل مريض يا رب. بعديها صارت رحلة العلاج طويلة، وكانت هي كل مالها بتصير هزيلة، وعيونها يعني غايرة لجوا، دخلت عيونها من الحزن والبكاء والوضع اللي هي فيه والمرض. يعني حتى وجهها لون بشرتها تغير كله. هلا بلشت رحلة السرطان يا لطيف، رحلة العلاج طويلة، وبتطلع وهو ما بيهتم فيها. بتروح على المستشفى ما بيبعد عنها زي ما حكينا أولادها، وهي كاتمة في نفسها، وجهها شاحب، حزن عليها. في دكتور من الأطباء اللي بيعالجها بالمستشفى كانت مقيمة، يعني لاحظ هالدكتور هيك دكتور شاب لسه يعني، فبيكون متحمس. يعني هدول الشباب بيكونوا الله يحماهم يعني لسه بده يثبت يعني حنون، يعني حن عليها، شفق عليها، فتفاعل معها. مش يعني زي دكاترة هلا الدكتور بس يكبر وإشي يبطل بصير من سريع سريع، بدخل كلمتين وبطلع ركاد، يعني ما بياخدش بيعطي كتير مع المريضة اللي يفهم. هذا الدكتور لا، قعد هذا فهيك شافها قالها إنه هو لاحظ إنه أحيانا بتتحسن وأحيانا بتكون منتكسة.
فإنه لبس تيجي عندها وحدة بتتحسن وجهها شوي بيروق وبفتح هيك بترتاح نفسيا. فقال لها أنا شفت أنا هيك أنت بلاحظ إنه أنت بس يجيكي هاي تجيكي وحدة أو بيجيكي حدا إنه بترتاحي ووجهك برتاح، وبس بعدين يغيبوا عنك كذا. مين إيش قصتك أنت؟ احكي لي قصتك. طبعا رفضت في البداية، رفضت. بعدين مع إصراره وشيء إنه هذا يعني من ضمن علاج، هذا من ضمن العلاج يعني عشان نعرف إيش كيف يعني من أي يعني مش كل العلاج دواء، في علاج النفسي كمان. المهم قالت له إنه هاي بنتي ومعها بنتها، إنه بس تيجي أنا هيك برتاح وبنبسط عليها، ويعني يعني تنبسط على تواصل بنتها معها. فالمهم ولما تيجي عندها وإنه إذا طولت عليها، على البنت بتيجي بالخفية عن أبوها، يعني صح متزوجة وإشي بس كمان يعني مشان ما أبوها ما يعرف أو شيء بتيجي بالخفية عنه. فالمهم حكت للدكتور قصتها كلها من البداية للنهاية. قالت له هاي بنتي وبتيجي عندي وكذا. راح الدكتور قالها طيب قالت له بس يجي حدا يعني من أولادي أنا بفرح فيهم وبزعل لما يروحوا. فالمهم الدكتور قالها طيب مين أقرب إشي من إخوانك إليك أو من أهلك؟ قالت له أخوي فلان. قال أعطيني رقمه. حكى إجا أخوها على طول قال له شايف أختك وضعها، أنتوا سببه هذا كله، أنتوا سببه اللي هي فيه. حياتها كلها اللي صار لها وإشي أنتوا السبب، لأنكم ما بتسألوا وما عرفتوا يعني مش ما لاحظتوش عليها إنها هي مش مرتاحة وإنها مش قادرة تكمل حياتها وخليتوها تكمل واصبري واصبري وهذا. المهم فطبعا الأخ يا حرام تفاجأ، يعني تفاجأ في هذا الوضع مش عارف شو هذا. راح حكى لأهله لأخوانه وأهله واتفقوا أخذوا لها بيت وطلقوها منه لهالظالم هذا. واجتمعت مع أبنائها لما صار عندها بيت واتطلقت، صاروا أولادها يجوها مع إنه أولادها كبروا وفي منهم متزوجين وإشي، بس كان مسيطر عليهم ويعني مسيطر على تعرفوش إيش بقنعهم، كيف بقنعهم إنها هي سيئة وهي مش كويسة وهي. المهم بيقول الدكتور بعد ما طلقوها واخذت بيت وصارت فرشوا لها اياه وابتعدت عن هذا الظالم اللي ما بخاف الله، صارت تجتمع مع اولادها. بقول الدكتور بعد 6 شهور اجت بتمشي على رجليها، وجهها مفتح ما في غير العافيه، الله شفاها، شفيت تماما من امراضها. وقال الدكتور انه كل هذا يعني الامراض كانت كلها نفسيا تيجي لانها بتكبت من الزعل وشي. قالت له هلا بدات حياتي للدكتور لما راحت عند الدكتور ماشي على رجليها ووجهها مفتح وما فيها الا العافيه ان شاء الله. فقالت له هلا بدات حياتي واولادي صاروا يتواصلوا معي والدكتور ضل على تواصل معها هاي الست يطمن عليها على صحتها، وما بنقول غير على الظالمين حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم. الظالم راح يشوف نتيجة ظلمه في الدنيا قبل الآخرة، لأنه خطية بس لمجرد إنها ما بدها إياه بيعاقبها. طب ما يعني الوحدة بيجيها 1000 واحد بتقول ما بدي إياه ما بدي إياه، في الآخر بتتزوج واحد، حرة هي. فطب وتزوجتك يعني قالت ما بدي إياك وتزوجتك بتركب لها حبل المشنقة يعني. حسبي الله ونعم الوكيل. هدول مجانين نفسيا، بيكون مرضى نفسيا. المشكلة بيكون مريض نفسيا وبدعي هو الكمال والفهم والعقل وإنه هو بفهم وهو بيعرف كل شيء وهو هو إيش يعني، وغيره ما بيعرف إشي بيكون هو ولا إشي هو. حسبي الله ونعم الوكيل. وبس هاي قصتنا، والله يرضى عليكم لا تنسونا باللايك. الله يشفيها ويشفي كل مريض ويرفع الظلم عن كل مظلوم ويسعدكم، ويا ربي يسعد أولادكم يا رب وبناتكم. ولا تنسونا من اللايك. الله يرضى عليكم ومن الدعاء.
وإيش كمان، وكل عام وانتم بخير، رمضان كريم إن شاء الله يا رب. الله يبلغنا إياه ويقدرنا على صيامه وقيامه وعبادته وطاعته وسلامتكم. السلام عليكم.